السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ ان شاء الله نعمل مع بعض النهارده، نخلي مع بعض الفرخه الجميله ديت ونعمل منها فراخ مقرمشه بعد ما نسلقها ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. اول حاجه كده انا استخدمت الوركين بتوعي في الفراخ المقرمشه، وهستخدم الصدره هعملها ستريبس وكده. تمام كده. هعمل بقى اقطع هنا بقى الوراك بتاعتي، هعملها ايه؟ هعمل كل ورك على 3 قطع. تمام. اول حاجه بقى نشيل المؤخره كده، ملهاش لازمه، والدبوسه اهيت لازم نقطعها من العضمايه عشان خاطر ما تكتلش من الدم وكده. وبقيه الورك بعملها ايه على حتتين هما. تمام كده. الدبوسه التانية هي كمان. هنا بقى بعد ما قطعت الفراخ بتاعتي بقى كده، هروح ايه انقعها كده في محلول نقع. عباره عن ايه؟ عباره عن دقيق وليمون وخل وشويه ملح، وانقعهم كده مع بعض. هنا بس هاخد الاجنحه بس واسيب الصدر اعملها إيه وصفه تانية. تمام كده. ودي شكل الفراخ بتاعتي بقى، هي بعد ما طبختها كده. طبختها ازاي؟ على السريع كده، لان انا عملتها معاكم قبل كده. بتسخني الحله بتاعتك كويس، وتحطي فيها معلقتين من الزيت او معلقه من السمنه، وتقومي نازله عليها بحبهان وتفتحيه ورق لوري، وتقومي نازله عليها بالفراخ بعد ما شطفتها من الميه بتاع محلول النقع بتاعها، وبعد ما تكوني صفطاها كويس جدا ميبقاش فيها نقطه ميه، لان لو فيها ميه بيبقى لها ايه، بتعمل زفره معاكي. لازم تصفيها بمصر. وتقومي بقى مجهزه معاكي طبق فيه بصله وطماطمايه وقرن فلفل بالبهارات، ملح وكمون وكزبره وفلفل اسمر. وتقومي ايه دعكم بعض، وتسيبي الفراخ ايه منها فيها كده لحد ما تتبخر، وتبداي تزودي لها ايه الشوربه بتاعتك. هنا بقى هنجهز الكفر بتاع الفراخ اللي هتخلينا الفراخ مقرمشه. معايا هنا كوبايتين من الدقيق، عليهم نص كوبايه من البقسماط، عليهم نص كوبايه من النشا. وهبدا ازود عليهم البهارات، معلقه كبيره من كل حاجه، معلقه كركم كاري، ومعلقه بابريكا وفلفل اسمر وتوم باودر بصل باودر، ومعلقه بهارات فراخ جاهزه. تمام. ونص معلقه صغيره بودره زعفران. شكل الفراخ بتاعتنا جميله جدا، وشكلها يفتح النفس اهيت، وشربتها ما شاء الله صفرة وجميله جدا. هنا بقى هبدا اصفي الفراخ بتاعتي كويس جدا اهوت. تمام كده. عشان خاطر نحطها بقى في الكفر بتاعها ونعمل لها كفر يخليها مقرمش وكده. تمام. هستبعد بقى الشوربه بقى، ما عدتش عايزاها. قبل ما احطها في الدقيق وقبل ما اعمل المرحله ديت، انا هشيل الجلد. احنا كده كده اصلا مش بناكل الجلد وملوش لازم، فانا هبدا اشيل الجلد بقى كده واخليها خالص اهوت. تمام. ما شاء الله شكل الفراخ لوحدها كده مغري جدا وجميل جدا. ان شاء الله اعملوها بالطريقه دي، وان شاء الله تعجبكم باذن الله. هنا بقى بناخد بقى نحط هنا على طول فين في الميه، ونقوم حاطين في الدقيق، ونكرر المرحله ديت كام مره. بس لازم كده قبل ما نكرر المرحله، لازم يعني ننفض القطعه خاص من الدقيق، عشان خاطر يعني تدينا شكل الكريسبي وشكل الفراخ لما نكون احنا شارينها جاهزه وكده. لازم تنفضها كويس خالص كده. تمام. وتقوم راجعه مكرره تاني نفس اللي احنا عملناه بالدقيق وكده. وما تكبسيش فيها، خليها بس زي ما تقول متعفره كده، عشان خاطر تدينا قرمشه، وتدينا الشكل اللي بنشوفه كده. تمام. هنبدا برضو نعمل دي كده اهو، ونرجع نرجعها في الميه كده يدوبك بس 3 ثواني، يعني نقول 1 2 3، نقوم شايلينها على طول. ما بتقعدش كتير، عشان خاطر الدقيق ما يعجنش منك. تمام. هرجع ازودها بقى كده. انا بقى في المرحله دي بقى كنت حطيت زيت كده، حله غوطه كده ومليت فيها زيت، عشان خاطر احنا عايزين زيت غسير، ولازم يكون متسخن كويس جدا، لان نعتبر اصلا الفراخ مستويه، واحنا يا دوبك بس بنديها لون وبنحمرها. مش عايزين يعني الزيت بتاعنا يبقى درجه حرارته هاديه يعني وكده، لا احنا عايزينه يبقى ناره عاليه وكده، عشان خاطر يقرمش لنا الفراخ. وهعمل اول باول. ما ينفعش تعملي وتركني الفراخ، هتلاقي الدقيق بتاعك عجن على الفراخ. لا، اللي بعمله بروح على طول احمره. دي شكل الزيت بتاعنا اهوت. هسخنه بقى كويس جدا وانزل بالفراخ. وبتنزلي بالفراخ، ما بتقلبيش خالص ولا بتيجي جنب الفراخ، بتسيبها قيمه 3 4 دقايق كده مع نفسها، عشان خاطر انت لو قلبتها مش هتعمل معاك الا القرمشه ولا الكفر بتاعها. تمام كده. ما شاء الله بودره الزعفران بتدي للفراخ لون اصفر جميل جدا، مع الكركم برضو والكاري والبهارات. كانت ما شاء الله ريحتها كانت قلب المكان، اكننا يعني بالظبط بنعمل فراخ كنتاكي وقلب المكان خالص. يعني ما شاء الله كانت ريحتها جميله جدا. جربوها وان شاء الله تعجبكم. هنا بقى كانت خلاص، يعني كانت الفراخ قربت تطلع من الزيت، فقمت عامله بقى باقي الفراخ معايا اهوت. تمام. علشان يعني انا هطلع على طول اللي في الزيت، وهقوم نازله بدولت على طول. تمام. دوت بس يعتبر بس الوركين، لان انا عملت بقى الفرخه وصفه تانية. تمام. وما شاء الله الفراخ بتاعتنا كانت حجمها 2 كيلو ونص، كانت عالق كبيرة. فما شاء الله يعني كانت مليانة لحم كده وحلوة يعني.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. شكل الفراخ بتاعتنا اهي تطلعها بقى كده ايه على مناديل، بس مش بسيبها على مناديل كتير عشان ما تطراش مني، عايزاها تفضل مقرمشه. تمام. نزلت بقى بالاربع قطع اللي فاضلين اهوت، وتسيبهم برضو على نار عاليه. وما شاء الله الزيت بتاعنا كان جميل، والزيت بتاعنا كان يعني كان نضيف وحلو. دي شكل الفراخ بتاعتنا اهي، كانت مقرمشه جدا جدا يا بنات، وريحتها كانت قلب المكان. تقدري تعملي جنبها رز اصفر او رز ابيض براحتك خالص، حسب ما انتم بتاكلوا يعني وكده وزي ما بتحبوا. ما شاء الله لحم الفراخ بتاعنا ابيض وجميل اهو زي الشمع، وكانت ريحتها قلب المكان. اتمنى تجربوها وان شاء الله تعجبكم، وتقولوا رايكم في الكومنتات. وعايزاكم كده تشيروها، واتمنى كده لو بتشوفونا لاول مره اشتركوا معايا في القناه وفعلوا زر الجرس على كلمه الكل عشان يوصلك كل فيديو جديد بقدمه. وتابعيني على قناه مطبخ قشطه، وان شاء الله تشوفوا فيها كل جديد. مع السلامه.